Salut les étudiants, j'espère que vous allez bien. C'est Ayoub de la chaîne Docteur Comptabilité. Inch'Allah, j'ai créé cette chaîne باش نعاون الناس qui ont des difficultés في les matières de gestion, à savoir la comptabilité générale, l'analytique de société, approfondie, اللي هي باش غادي نبداو parce que الناس بزاف محتاجين la comptabilité approfondie. Ensuite, ça sera de la fiscalité, ça sera du contrôle gestion et l'audit. وكاين مجال فهادشي كامل خصو الوقت. ان شاء الله tu iras bien. Alors انا عاد بلا نقولش انا je suis en deuxième année master CCA هاد العام. زعما بغيت نبارطاجي معاكم ce que j'ai étudié, ce que j'ai cherché durant la première année ou la deuxième année inchallah. فوالا كوم سا باش نعاون الناس باسكو انا يوتيوب نفعني. كنت ليسونس اون ايكونومي جيستيون، ما كانش عندي مع لي ماتيغ ديال المات. باغ كونطخ باسكو جيتي باكالوريا ايكونوميك، والناس اللي كانوا بي سي و اس في تي كان عندهم مع المات. حنا لي ايكونوميست ميكونش عندنا مع المات، وماشي هي مات زعما probabilité ستاتيستيك هداكشي. واليوتيوب معايدة زعما بزاف، الناس تيشرحو لي كور ونفعني بزاف. دونك دابا انا بغيت نعاون الناس حتى انا. دونك درت هاد لاشين كي سميتها دكتور كونتابيليتي. لا كونتابيليتي باش غنبداو، و بلو بريسيجامون لا كونتابيليتي ابروفوندي. من بعد ساسخا زعما لي دوطخ موديول جيستيون. علاش لا كونتابيليتي ابروفوندي هي الاولى؟ حيتاش هي اللي ما كايناش في يوتيوب. عرفتي تاب كونتابيليتي ابروفوندي، انا قلبت فاش كنت باغي ندوز لا ماستر سي سي زعما في 2017 و 2018 بلوتو، وما لقيتش وحلت. دونك جو مي رابيل با كيفاش جو مي ديفوي جو مي سي ما عقلتش كيفاش جمعت شي شويه د الباكاج من الكونتابيليتي ابروفوندي. المهم الحمد لله تقبلنا في الماستر سي سي وان شاء الله احنا خدامين. علاش لا كونتابيليتي ابروفوندي؟ لا كونتابيليتي ابروفوندي غتنفع ثلاثه د الناس. النوع الاول كما كانت غتنفعني كون لقيت هذيك الساعات كان في لي كونكور ديال الماستر. الناس تيبغيو يدخلوا الكونكور ديال الماستر، ما كتقراش هي في لا ليسونس في 3 زاني من ديال ليسونس، ما كتقراش لا كونتابيليتي ابروفوندي. دونك غتنفع الناس اللي باغيين يدفعوا لو كونكور. ساعة نورمالمون خصني لونسي الدورة قبل الموا 7، ولكن فوالا فوت دو طون ما كاينش الوقت. يلا هذه اللوحة بون الناس ديالنا جاي يبينيفيسيو فيها، كاينين دي كونكور اللي باقيين دابا لحد الآن. دوزيام كاتيجوري ديال لي بيرسون اللي غيحتاجو لا كونتابيليتي ابروفوندي هما الناس اللي تقبلوا في الماستر، مي زعما إلا ديما يونتيسيبيو لي كور سوا في يوتيوب سوا في دي سيت ديتود، زعما باش يكون عنده فكرة على لو كور قبل ما يدير لو كور في البريزونسيال في لور كلاس. مزيان. تخوازيام كاتيجوري هما الناس اللي بغاو يدوزو ليكسبيرتيز بلا ليسونس، زعما راه خصهم لا كونتابيليتي ابروفوندي un minimum des choses à avoir pour passer le concours d'expertise. Et Inch'Allah, voilà, j'espère que نفيد الناس، نوصل الأفكار، نوصل هاد لي كور يفهموهم الناس. و فوالا هادشي اللي نتمنى، ونتمنى زعما الناس يبارطاجيو باش يستافدوا ناس اخرين. بارطاجيو مع صحابكم. الوغ قلنا بانه لا كونتابيليتي ابروفوندي سا هي notre premier thème qu'on va aborder. La comptabilité approfondie, on est traité في 3 phases. C'est pas des parties mais des phases, des grandes phases. Premièrement, on va traiter
les règles d'évaluation des immobilisations à leur entrée au bilan. Alors, ركز معايا في les mots clés. غنديرو l'évaluation ياك ديال les immobilisations في leur entrée. مزيان. Deuxième des choses, غنديرو l'évaluation des immobilisations في l'inventaire, يعني في le 31-12 si l'année civile coïncide avec l'exercice comptable. ياك يعني l'évaluation des immobilisations في l'inventaire. Troisième des choses, غنديرو l'évaluation des immobilisations في السورتي. مزيان. نشوفو le programme. Le programme, comme on a dit, c'est l'évaluation des immobilisations à leur entrée. Je vais vous faire. Premièrement, le coût d'acquisition des immobilisations. Le coût d'acquisition des immobilisations. Deuxièmement, le coût de production des immobilisations. Le coût d'acquisition des immobilisations, je n'ai qui confie. Normalement, a dit confier le prix d'achat de l'immobilisation plus des frais accessoires les غادي نشوفوهم من بعد اللي كيدخلوا في le coût et des frais qui sont exclus ما يدخلوش في le coût غادي نشوفوهم من بعد. Le coût de production غنقول لك حسب لي coût de production avec des comptabilisations هادشي كلشي غادي نشوفو ليه la comptabilisation ديالو. Le coût de production a dit qu'on fait généralement les matières premières, le main-d'œuvre, voilà, les charges directes, indirectes. Le coût de production qui est بأن احنا اللي صنعنا هذيك l'immobilisation. Donc ما عندهاش واحد le prix d'achat. عندها واحد les frais, واحد les coûts qui sont voilà internes à l'entreprise. qui بحال قلتي داخلين في la comptabilité analytique. حنا غادي نجبدوهم غادي نخرجوا واحد لو coût de production. Il y aura des opérations d'achat spécifiques. Des achats spécifiques بحال l'achat indexé qui compte un prix indexé. غادي نشوفوا شنو كاينين. Les immobilisations achetées en crédit bail. في l'indexé نقدروا نقولوا voilà بحال l'inflation تكون inflation le prix voilà il est indexé كيكون عليه واحد العامل خارجي تيتحكم فيه. في الكريدي باي سي لو ليزينغ en anglais. Crédit bail, dans une brève définition, c'est l'achat d'un bien avec l'option, c'est pas l'achat, pardon, c'est la location d'un bien avec une option d'achat. يعني كتلوي واحد لو بيان ولكن في الاخر ديال لو كونطرا ديال الكريدي باي عندك واحد لوبسيون داشا تقدر تشري داك لو بيان كونطر واحد سكون ابل فالور ريزيدوال تقدر ما تشريش وداك لو لويي ما كيتسماش لويي كيتسمى دي ريدوفونس. On va voir ça par la suite. Les immobilisations achetées avec fluctuation de TVA. Généralement c'est le prorata. كندويو على البروراتا ديال التي غادي نجيو على هادشي من بعد. Les immobilisations acquises par le paiement de rente viagère. La rente viagère غادي ندويو عليها حتى هي من بعد. Les immobilisations acquises par une subvention d'investissement. La subvention هي واحد ما عرفتش بالعربيه كيفاش نقول لك ولكن كتعطيها الدوله كتعطيها الدوله لي زونتربريز وكاينين ثلاثه ديال نورمال ديال جينيرالمون كاين ثلاثه ديال لي سوبفونسمون هي اللي غادي نتريتيو وشاك سوبفونسيون زعما عندها واحد لو بوت كتعطيهاش الدوله هي هكا كل وحده عندها واحد الهدف غادي نشوفوهم ثلاثه مي زعما الهضره غادي تكون على الانفستيسمون. اوكي غادي نشوفو لي زيموبيلاسيون انكوربوريل لوجيسيال زعما لي زيكريتور كونطابل على لوجيسيال. غادي نشوفو لي زيموبيلاسيون فينانسيير لي زيفالواسيون دي تيتر
soit action, soit obligation, l'emprunt obligataire avec les tableaux voilà, de remboursement et tout. On va voir ça par la suite. Les évaluations des immobilisations et l'inventaire. Deuxième phase, c'est l'inventaire. غادي نشوفو ان رابيل ديال l'amortissement linéaire et dégressif هو اللي غادي نخدمو به l'amortissement dérogatoire. غادي نشوفو l'amortissement exceptionnel. وغادي نشوفو la régularisation des amortissements. فاش يطراو لنا شي تخربيقات في l'amortissement ولا دي فوت ولا المهم غادي نشوفو كيفاش نريغولاريزيو la situation. Troisième phase, c'est l'évaluation des immobilisations à leur sortie. À la sortie, normalement, on a la session des immobilisations. On les immobilisations sinistrées et assurées. C'est qu'on a l'immobilisation sinistrée, voilà, sinistrée, et assurée, qu'on a l'assurance. Soit on deux cas de figure, soit qu'on irrécupérable en totalité. Ça fait travailler chez plan, ça fait تشتات ما بقى فيها ما يتجمع irrécupérable en totalité شنو كنديرو وملي كيكون دوماج ريبارابل شنو كنديرو كاين دي كا بارتيكولير غنشوفو des immobilisations construites sur le sol d'autrui مثلا عندك تيران وما عندكش انت تيران نسيت عندك داير لوكاسيون ديال تيران انت اللي لوكاتير ماشي ديالك لوكاسيون ديال تيران ومثلا 5 سنين وبنيتي فيه يعني هي اون كونستركسيون بنيتي فيه وسالا كونطرا سالا الكونطرا ديال لوكاسيون دونك نتا باني فيه صافي يعني نشوفو مشى لك هداك نورمالمون مشى لك هداك البنيه اللي درتي فيه سواء هدمو سواء المهم صافي مشى لك مغاديش تبقى تسكن فيه و ça sera زعما داخله في السورتي نشوف شنو غيدار les immobilisations comptabilisées par composante غادي نشوفو حتى هو لو كا ديالها نشوفو لي كونطرا لون تيرم لي كونطرا لون تيرم جينيرالمون بحال دابا كيديروا في لي زابيل دوفر ولا المهم شركه شاده واحد لو بروجي شاده واحد الشونتيي مثلا خدامه عليه فواحد المده غادي نشوفوا لا ميثود دو كونطابيليزاسيون ديال لي زونكيسمون و ديكيسمون ديال هذاك لو بروجي كاين 3 ميثود كاين لا ميثود دو لاشيفمون كاين لا ميثود دو لافونسمون كاين لا ميثود دو بينيفيس بارسيال من بعد غادي نشوفوا لي زوبيراسيون افيكتوي en monnaie étrangère monnaie étrangère نقدر ندخلوا في الاول كاع مع سوا في لونطري سوا في الانفونتير غادي ندير ان فيديو عليها و زعما لي زوبيراسيون افيكتوي موني étrangère ودرتي دي زوبيراسيون دو فيز زعما تو تشونج ديال الدوفيز على حساب لي بيريود واش عندنا ان غان واش عندنا بيرت واش عندنا غادي نشوفو داكشي الكونطابيليزاسيون ديالهم لا ريفالواسيون دي زيموبيليزاسيون غادي نشوفوها فينالمون غادي نشوفو لا كونسوليداسيون ديال لي كونط فاش يكون عندنا مثلا اون سوسيتي مير زعما سوسيتي كبيره عندها دي سوسيتي ما غاديش نسميوهم فيليال حيتاش من بعد غادي نشوفو ماشي كلشي سميتهم فيليال كاين بزاف فيليال هو ملي كتكون عندك واحد لا سوسيتي اللي زعما انت عندك واحد لو بورسونتاج دو كونترول عليها اللي كبير انت هو الماجوريتير انت هو هذيك اللي كتسمى فيليال زعما بالنسبه لا سوسيتي مير اما كاينين شي واحد اخرين غادي نشوفوهم نشوفو لا كونطابيليزاسيون ديالهم كيفاش نكونسوليديو لي كونط فوالا ان شاء الله غادي نشوفو هادشي كامل كل بارتي كل كومون ديراج كل تيتر غادي ندير ليه فيديو ديالو بوحدو سولون زعما سولون الحجم ديال لي زانفورماسيون باش ما يكونوش لي فيديو طوال عاوتاني بزاف حيت الا دويت على هادشي كامل دقه وحده راه بزاف الوغ غادي نقسم الفيديوهات غادي نحاول فوالا اورغانيزي هادشي كامل ندير دي بلاي ليست اسميها كونطابيليتي ابروفوندي غادي نقاد فيها هاد لي فيديوهات كاملين ما غادي نلوحهم
دونك نتمنى نوصل لكم الافكار. نتمنى البروغرام زعما يكون عجبكم، هادشي فيه ما زعما سي انتريسون. عندكم شي دوطخ تيتر بغيتو ندوي فيهم في لا كونطابيليتي؟ زعما انا ابروفوندي pour l'instant زعما pour l'instant comptabilité approfondie صافي. فوالا ديروهم في لي كومونتير. فوالا بارطاجيو الفيديو، مكنقولش لكم بارطاجيو في فيسبوك زعما في فوتر كونت، ولكن بارطاجيو الفيديو مع صحابكم كي سون زعما انتريسي بار لا كونتابيليتي ابروفوندي، لي كيقراو في لا كونتابيليتي زعما سوا في ليستيا كيقراو لا جيستيون ولا كونتابيليتي، وفي لافاك كيقراو ليكونومي جيستيون ولا دي ليسونس بروفيسيونيل سي با. المهم غادي تستافدو من لا كونطابيليتي ابروفوندي. غادي تكوبي اللين، غادي تصيفطو ليه في ميساج، غادي تقول ليه تبع الا بغيتي تفهم لا كونطابيليتي ابروفوندي. جيسبر زعما نوصل لكم الفكره، زعما بغيت نوصل لكم الفكره ان شاء الله. و فوالا بارطاجيو، ديرو جيم، ديرو لا كلوش باش ان شاء الله منين نلوح لي فيديو يوصلوكم ديراكت. فوالا سي vous avez des questions حطوهم في لي كومونتير، ان شاء الله يكون الخير. الواحد يخدم بنيتو و فوالا انا جو فيغ مون ميو باش نوصل لكم الميساج، ونوصل لكم زعما لي كور تفهموهم مزيان. سي vous avez des questions، ما فهمتوش شي حاجه، بغيتو تستفسروا على شي حاجه alors vous avez les commentaires لتحت. Et voilà, bonne journée et salam alaikum.